هذا مستعجل. Prepare for your death. المديح خربط، المديح خربط، المديح خربط. السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله بخيركم. ابو عطوان لكم حلقة فستقيه ورهيبه. اليوم شباب جايكم لعبه من افضل العاب الجوال، الموبايل، الزومبي، الاستراتيجية المجانية اللي هي State of Survival. State of Survival بها اكثر من 60 مليون تحميل على ال App Store وعلى Google Play. بالنسبة لقصة اللعبة، اسس Cline Corp شركة حتى تسوي في السلاح فتاك، وهذا الشيء خلى العالم يصير به كارثة، وبما انك احد الناجين لازم توقف المؤامرة وتنقذ العالم وتبني قاعدتك وتنهي حقبة الظلام. ايضا اكو نظام باللعبة ما موجود بباقي الالعاب، هو الدفاع عن المقر من هجوم الزومبي المكثف. بالنسبة لطريقة اللعب، درب الأبطال وجند القوات واجمع الموارد وابني المستوطنات وابني قاعدتك. أيضا أضافونا شخصية جديدة باللعبة، شخصية البطل باسل اللي عنده أيضا مواهب وقدرات أخرى تقدر تستكشفها أثناء اللعب. ايضا لا تنسى تتابعني على التحالف مالتي، هذه صورة التحالف، هذه القرية مالتي، وانا عندي تحالف، عندي ناس، وانتظرك وياي، وضيف الكود، لا تنسى تضيف هذا الكود، دخله Dragon Lord SOS وتدخل وياي بالتحالف. State of Survival سووا تعاون مع مسلسل The Walking Dead، مسلسل الزومبي المشهور، وبهذا التعاون قرروا يجيبون شخصية لهذه اللعبة. ايضا اصدقائي لا تنسون انه تنزلون اللعبة، الرابط من الوصف، بعد ما تنزلها من الوصف راح تدخل اوتوماتيكيا على سحب على 5 بطايق امازون بقيمة $50. هلا بالحبايب، هلا بالشباب. طبعا شباب راح نبدا الفيديو مالتنا وانا متحمس بشكل مو طبيعي، الفيديوهات تحشيشيه وفستقيه، ما طول عليكم، نبدا الفيديوهات ونقول لك 3 2 1. الله يريد يخلي كرامة عند البشر، يقول له اصبر عبدي انت صلي. ايوه اي والله اقول له اجت جيراننا، انا بيوم رايح لزيارة، اجت جيراننا تبكي، قلت ايش بيك؟ قالت والله الدكتور يقول يراد ليش بعد فترة هيك الله تحبلين. قلت له عمي ما، قالت اخوي محمد تعال نيتك ادعي لي، انا والله ادعي لك على نيتي. الحمد لله. هو مو انا بخيت، بس انه موقف يريد يصير. تعال عني دعيت لها ب9 الصبح، هي قالت ما يصير عندي جهال، دعيت لها ب9 الصبح والله، هذا وقت ب2 الظهر خابرتني زوجتي، قالت محمد اندعيت لابتسام جيراننا؟ قلت لها اول شيء اندعيت حبلت؟ قالت لا طلقوه. الاندرويد اول ما شغله هو الكلب راح يفقد، شباب الكلب فقد. 3 أنا 4 5 6 7 8 9 10 11. فتح الأبواب. الله عليك، لا الله دق الصورة، شو اسمه؟ الصحة ورا العملية. ماكو. ايش بي هذا؟ تخبل هذا. يقول وخره من يمي، ايش تسوي انت؟ غيرك انمي لكن. زين اقول What the fuck? لا تخافون ويا يجي بالزون. كيف؟ ده قاعد يلعب Mortal Kombat، هذا صدق Mortal Kombat. رد فعل جراتس على التصميم، اي. What the fuck? Okay. يقول له okay. يقول له اريد. اديني فلوسي. وانت تفوت على هو يطوط راح يستعمل. ختم اللعبة ب 54 ثانية. لا ينكب! انا بالفعل حالي جماعتي. الفارة بامريكا هيك تاكل خيار. الفارة بروسيا تاخذ سكين. شايف هدول القلمين؟ بدك تحطهم على ايدك زي هيك لمدة 20 ثانية. بحط. ايوه. طب وايش مقابل التحدي؟ 20 ثانية وبتاخذ تلفزيون. هات التلفزيون يا ابني. خذ. هات التلفزيون. ايش هذا؟ هذا عشان تحافظ على التوازن تبعك. كيف التوازن ايه؟ جرى يا جدع، في يا جدع، في يا نادي، يا عم. لما يكون وحدك عند افقر بليه وكشفه. تكتيب زين ما تعرف. وشت اللي وراها تعرف. What the fuck? بطل هذا يركب اخر شغله. اطلع ابن النعال اطلع. زين ابن زين انت. انا اختفيت انا اختفيت انا اختفيت. شنو الفرح بالموضوع؟ عادي يا بس. انبح مثل الكلب. اشبغ معاك. روح عمو روح روح عمو روح روح روح، لا خلي الناس تضحك عليك، روح بعد لا تسويها. اي والله روح روح بنت روح. اوقف رحمه لوالديك. شو تريد؟ رشد رشد. زين ابن زين انت. هاروني هاروني. شنو الفرح بالموضوع؟ يا خير يا ولد الخير على هالدقه الجايفه. اوقف رحمه لوالديك. انا اختفيت انا اختفيت انا اختفيت. اوقف رحمه لوالديك. شباب فصل النت. بس والله مضبطين. دودة انت دودة. كيفك يا بس حكينا وياك عيني. هاروني هاروني. عادي يا بس عادي يا بس. يلا bye bye. وما بعد وي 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 وي. ورطة نووية انفجار ضخم. اوه يا الله، هذا شايف الفيلم راح ينفجر الشرطة. لا لا مش يعني معود، لا. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.